شيء جميل لما في يوم زي دوت يكون نجوم كبار من لاعبي النادي الاهلي السابقين زي كابتن شطه، كابتن فتحي مبروك، كابتن فوزي سكوتي، كابتن اكرامي يكونوا متواجدين مع اللعيبه في ارض الملعب. تعالوا نشوف التقرير ده مع لاعبي اكاديميات النادي الاهلي. اسمي محمد مصطفى، مواليد 2015، بحب ألعب في النادي الأهلي ونفسي في يوم من الأيام أكون زي محمود عبد المنعم كهربا. أنا اسمي أدهم نادر عزت، بلعب في النادي الأهلي، بحب النادي الأهلي، مواليد 2012، نفسي أطلع زي محمد عبد المنعم. أنا اسمي إياد عاطف، في النادي الأهلي ب. وبصراحة النهاردة كان يوم حلو قوي واتبسطت مع الفرقة. النهاردة كان وعملنا ماتش جامد بصراحة مع الفرقة اللي ضدنا. أنا محمد وليد عبد الوهاب نجيب، بلعب في مواليد 2012. أنا يعني بلعب صانع ألعاب ليفت ونفسي أحقق أبقى زي إمام عاشور. أنا اسمي مازن محمد، مواليد 2014، نفسي أحقق حلمي وأبقى زي حسين الشحات. أنا اسمي ياسين شريف، بلعب في مواليد 2014 ونفسي أبقى زي ليفان دايك. أنا اسمي محمود وائل خرشد، مواليد 2012، حلمي نفسي أبقى زي إمام عاشور. أنا اسمي محمود أحمد، مواليد 2012، نفسي أطلع زي كيفن دي بروين. أنا اسمي عمر، مواليد 2012، بلعب سترايكر وليفت وينج، نفسي أبقى زي أبو تريكة. أنا اسمي مروان محمود، مواليد 2012، خط وسط ونفسي أطلع زي إمام عاشور. أنا اسمي سليم، أنا بلعب في النادي الأهلي، مواليد 2015، وانا بحب النادي الاهلي جدا، وانا نفسي اكون زي كابتن ياسر ريان وكابتن مجدي شط. انا ياسين، 2004 في نادي الاهلي 2014، ونفسي اطلع زي مجدي قفشه. انا اسمي مروان عمرو، نفسي اطلع لعيب كوره زي محمد عبد المنعم، لعيب المحترفه. انا اسمي اسر، مولود 2014، بحب النادي الاهلي وبلعب فيه، واتمنى ان اكون زي علي معلول. انا اسمي محمد وبلعب في النادي الاهلي ونفسي اكون زي كهربا. انا اسمي حمزه محمد وجي، ومركزي جناح شمال، ونفسي اطلع زي حسين شحات. انا اسمي ساجد عادل، ومركزي نص ملعب، ونفسي اطلع زي محمد صلاح. انا اسمي يوسف حازم، وبلعب في مواليد 2014، ومركزي مدافع، ونفسي اطلع زي عبد المنعم. اسمي حسن السيد، بلعب في مركز الباك رايت، ونفسي اطلع مهاجم، نفسي اطلع مهاجم من النادي الاهلي زي الكابتن ابو تريكه. اسمي عمر احمد عبده، بلعب في الاهلي، مركزي هجوم ST، ان شاء الله عايز ابقى اطلع لاعب كبير قوي في الاهلي. وانا جوني، وبلعب ST مهاجم، ونفسي اطلع زي امام عاشور. انا اسمي يوسف، وبحب اكاديميه النادي الاهلي، وانا نفسي لما اكبر ابقى كهربا.